قلت لكم اخر هلا مين؟ مهدي ومحمد شكري ومهدي لعصابة هالتيم اللي هي I swear لا بجد seriously انا حاسس ان انا في مرة حاسس ان هيحصل لي تكه، ممكن حد قال لي محمد تاني بجد. بس شغله صغيرة، شغله صغيرة please، وقت يكون في ديو او trio please درسوا منيح. مهدي ومحمود هاي ثاني مرة عم تغنوا، شو بدكم بغيركم اذا غنوا غلط؟ في الاخر خالص طلعوا ثلاثة. Okay. In the very end, in the very end, حتى لما حسيت ان it was too much, I even بعدت المايك خالص. هلا as stage تبعكم، ال appearance تبعكم كان منيح، انه very dynamic و it's nice انت وياه، بس انتبهوا من النشاز اللي عم بيصير، okay؟ بعدين too much لبس. اوبا. No rhythm، ايه بالبداية و no tune. ها اول شيء. ما نظبطه. طيب ميرال، نتفق على شيء هم. More acting اكثر من غنى. It should be او معنا acting اكثر، go extreme اكثر، لانه ما في غنجة. طلب مني اني ما اصير extreme. طيب شو رايكم؟ كثير حلو، كثير. شو المش منيح عندها؟ هي بتعرف. شو ايه؟ شو ميرال، شو المش منيح اليوم؟ قولي شو المش منيح؟ واقفة على شيء كثير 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 بزحلق، مو شوي، ما عم بحسن تتحرك. عم رأيي؟ ايه. This is me telling you this in all love. You lost that. برافو. I know، بس قلت لي go extreme، it's more acting، ما فيهاش غنى اغنية اول شيء. را را الواحد عم هيك را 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 را، مش عم شو عم بيقولوا، بس الواحد عم يسمعهم. بس انا هي مش مقصود هيك، مقصود هيك. بعدين شغله ما بحبها انه يصير في split بين your personality وال stage appearance وال interpretation. اليوم مفصولين عن بعضهم، مثل انا هلا عم بعمل هيك، عم شيل هيك، عم بعمل هيك، هلا بدي اعمل هيك، هلا هيك، مع انه ال look تبعك مع شعرك it's very nice. الحركة ما كان فيك تتحرك كثير، هو بيعرف اللي واقفين عليه كثير كثير. ما فهمت علي، في split بيناتهم. Okay، بغض النظر شو عم تعملي، اللي بدك تعمليه، اذا حتى انت عم تقولي هالما ما لها علاقة فيك كانه. بس عن جد في قول شيء إيه؟ بال rehearsal كان في صح؟ بس حكى لي كلمة قبل ما اطلع on stage. Macho man يعني، فهمنا. لا، وقت اللي قبل هون بستارك هيك صار. لا، وقت the hot girl تبع الستارك، وانت you are the macho man. لا، قبل ما اطلع على stage قال لي انه don't go too extreme، it's too yucky، انحكى لي هيك. حبيبي لحظه، رح اقول لك شيء، بغض النظر شو حكى على الكلمة هي، انا عم بقول مش بال singing، go extreme بال acting فيها. ما هي ال acting. Okay. I think كان في concern عشان الاغنية نفسها is a very انه على التخت raunchy song. انا ما عندي هالاحساس، انا عم بحكي هذا اللي لازم يكون. Okay. There was a concern. Okay. هذا هون كانوا تسميع بس. بس هي ما لها طعمه. هون وقع خلص. Oh my God. شفت كيف؟ You can't go extreme فجأة. شو عم بحكي اللي ساعة بقلكم؟ You cannot go extreme فجأة. شفتي كيف قررتي انه فيها لا، screaming خلص، هي مطرحها. بدك تعليها فجأة، مش عارف شو بعمل شو بعمل. هلا انه لازم اطلع هيك جري من الاول. لا خلص. لا ça va بالنسبة لمحمود، لا ابدا محمود منيح، except انه انا بحب قلب التخت لانه كثير محددك، بتعمل كثير اشياء بايديك. ما عشان يعني be selective. هذا المطرح be الوحيد اللي كان selective. صح. You are on bed، اسمع، you are on bed، ما بهالقد، هو اصلا cage، يعني هو مثل cage حاطينك فيها، شو ايدين مش عم بينوا بقى. ممكن اروح حاجة بس. So be very One thing that was a choosy concern of يعني. mine. I wanted انا كنت عايز امسك اصلا ايه مثلا. بس اللي حصل ان the bed was so unstable، يعني حتى بال rehearsal كتير. في المفروض انا المفروض يعني حتى هنا كنت المفروض يعني اتك على يعني the end of the bed. I was supposed to like basically balance myself on it and jump forth. I couldn't do that because it broke when we did it in rehearsal. So I had to like literally jump through the thing. I couldn't touch it at all. ما مشكلة. فينا نعيد بس هاي مشان اسمع شو وين قد ايه نشزت. بعرف نشزت. مش واضحين هون. لا لا لا.